دوزت ديك 3 شهور مزيان. هذوك الناس حتى هما الله يرحمهم، الناس اللي كيخدموا تما كاين الصراحة تعاملوا معايا مزيان، ما كان خصني حتى شي خير صراحه، يعني بحال سادين عليك في شي غرفه، فهمتي؟ ما يمكنش لك تخرج، ما يمكنش لك، ولكن عندك كل شيء، sauf que ما عندكش تليفون، ما عندكش هذا، ما عندكش شي حاجه، شي حوايج اللي ما عندكش la liberté انك تخرج تمشي الزنقه، بزاف ديال الحوايج. انا بعدا شخصيا كنهضر بهذا المنطق ديالي. انا نقدر نقول لك انني كيف ما قال لي واحد الصديق ديالي ومحامي ديالي في الصباح، قال لي خصك ت supprimer بنادم اللي ما عندك ما دير به، بنادم اللي كيقول لك انا وانا وانا وانا، نهار تحكي في واحد المشكل حتى شي واحد ما عاونك، حتى شي واحد ما قدرك، حتى شي واحد ما دار شي حاجه. Apparemment, je dois changer ma vie، خصني نقلب على شي حاجة اخرى. Donc من الفنانين شكون اللي يعني عطاك un coup de main، ولا شكون اللي جات عندك، وشكون يعني اللي وقف معاك في المحنه؟ حتى واحد، حتى واحد، حتى واحد.